دونك نكملوا على الفيديو ديالنا. اوكي نكتبوا بالازرق. دونك كما قلت ان البرومي برينسيپ هو ان برينسيپ دو كونسيرفاسيون جينيرال ديال لينيرجي، يعني دلتا او او لينيرجي انترن كتساوي دبليو بلس كيو. كنعرفوا بان لو سيستيم مثلا حنايا في الترموديناميك واحد، في الترموديناميك واحد كنا كنعتبروا مثلا لو سيستيم مالو اوروبو، يعني ما عندوش لينيرجي بوتونسييل وما عندوش لينيرجي سينيتيك. مي دابا الا بغيت ندير البرومي برينسيپ جينيرال، يعني يقدر يكون عندي سيستيم برومي برينسيپ، يعني يمكن السيستيم ديالي يكون او موفمون وتكون عنده انرجي بوتونسييل. اوكي دونك في هذه الحاله شنو خصني نزيد لينيرجي توتال تكون هي لينيرجي سينيتيك، لينيرجي بوتونسييل بلس لينيرجي انترن بلس الرياكسيون شيميك، لان البوتونسييل شيميك او لا نوكليير او لا تقدر تكون اون اوتر فورم دينيرجي. دونك هكا غادي يولي ليا البرومي برينسيپ. دونك خصني ما غاديش ندير ديد او حيت كنا كنعتبر غير لينيرجي انترن، مي هادشي كامل هو اللي غادي يكون كيساوي كيو بلس في. اوكي دونك هذا هو الصيغه الاساسيه ديال البرومي برينسيپ. مي الا اعتبرت لو كا لو بلي سامبل كما كتشوفوا هنا، الا اعتبرت بان les autres formes d'énergie sont négligeables، ما عندوش énergie potentielle و le système européen ما عندوش énergie cinétique، شنو غادي تكون عندي دلتا يو تيكال ا دبليو، وهذه هي لا فورم اللي كنعرفوا ديال لينيرجي البرومي برينسيپ. كما قلت بان دلتا دبليو علاش كنرمزوا لها بدلتا هنايا دلتا كيو، حيت هادو ماشي دي فونكسيون ديتا، ماشي دي فونكسيون ديتا، يعني ليفولوسيون ديالهم ديبون دو شومان سويفي. مثلا الا كانت عندي واحد ليطا انيسيال هنايا من هاد الطريق هادي باش نوصل ليطا فينال، ماشي بحال دز من هاد الطريق هادي. دونك هذا مثلا لا كورب سي واحد، هذا لا كورب سي جوج. دونك في هذه الحاله كنقول بان هادي اي ديفيرون في الكورب واحد اي ديفيرون من الكورب جوج. نفس القضيه بالنسبه لو طرافاي، هاد لو شومان سي واحد، واني لا سوم ديالهم هذا هو اللي غريب، هو لا سوم ديال دو فونكسيون اللي ماشي هما ديتا يمكن له يعطيني اون فونكسيون ديتا. مثلا ديد او راها فونكسيون ديتا، ولكن واخا هي لا سوم ديال جوج ديال لي فونكسيون اللي ماشي فونكسيون ديتا. هذا راه ماشي فونكسيون ديتا، ني با فونكسيون ديتا بلس نديرو فونكسيون ديتا بار هكا، وهذه فونكسيون ديتا بار هاي باش تفهموها. فونكسيون ديتا حتى هي بار، شنو كتعطيني اون فونكسيون ديتا. هادي الا بغيتي ليكسبرسيون ماتيماتيك ديال. اوكي دونك U كما قلت est une fonction d'état pour un gaz homogène et pur، يعني غاز اللي هو مكون ما في ان فاز واحد، فيه فاز واحد ما فيش بزاف ديال لي فاز، شي حاجه هوموجين. دونك ندوزو ليكسبرسيون ماتيماتيك ديال الفونكسيون ديتا. شنو كنعرفوا بان نابورت كيل فونكسيون الا كانت توتال اكزاكت او لا فونكسيون ديتا، يعني هاد ديد اف يمكن لي نكتبها هي لا ديريفي دو اف بارابور مثلا اكس ديد اكس بلس لا ديريفي بارتيال دو اف بارابور ايكغيك ديد ايكغيك. هنايا نفس القضيه كنشوازي مثلا الا خدمت كما قلت لكم، الا خدمت بجوج ديال لي فاريابل مثلا تي في، شنو غادي ندير ديد او هي لا ديريفي دو او بارابور دي تي، وهنا ديريفي دو او بارابور في ديد في. ولا خدمت لي دو فاريابل تي بي ندير هنا دي بي هنا دي تي، خدمت لي فاريابل بي في ندير هنا ديد في هنا ديد بي. دونك كما قلت لكم دو فاريابل رشحتكم قبيله بان ان غاز بارفي ولا ان غاز هوموجين، يعني فيه ان سول فاز فيه دو فاريابل اللي هما انديبوندون، يعني يمكن لي نوصف الحاله ديال السيستم انطلاقا سولمون من جوج ديال لي فاريابل، وانتم ديك الساعه كتختاروا جوج فاريابل اللي عندكم، ولو شوا دي فاريابل ديبون بليكزارسيس ديالك. مثلا الا قال لي واحد لو سيستيم اللي فيه ا تمبيراتور كونستانت، الا قال لي ا تمبيراتور كونستانت ما نجيش نخدم له بي في، ما نجيش نخدم له بهذه العلاقه، نخدم له يا اما بهذه يا اما بهذه. علاش؟ حيت كنعرفوا الا كانت تي كونستانت مثلا دي تي تكون كتساوي زيرو، يعني فاش نعوض هنا دي تي بزيرو يتخصص لي هذا يمشي لي هذا لو تيرم واما يمشي لي هذا لو تيرم، يعني غيبقى لي غير اكسبرسيون سامبل. اوكي هذيك الساعه يمكن لك تحسب انتيغرال وها انت لقيتي دلتا يو ديالك. Donc, donc delta U doivent s'exprimer de variables d'état TPV. Or, delta U est égal à delta Q plus delta V.
delta Q et delta P doivent s'exprimer en fonction des variables d'état. Le travail échangé entre les systèmes et les milieux extérieurs se fait par la paroi du système. Donc, هادشي كنعرفوه بأن فين كيوقع ليا l'échange ديال le travail هنا عندي مثلا Q هاد الفارياسيون ديال الفوليوم ديال السيستم مثلا هذا كان لو فوليوم انيسيال هذا هو لو فوليوم هو اللي كيعطيني لو ترافاي دبليو اوكي دونك لو ترافاي سو في لي باروا ديال السيستم يعني الحدود ديال السيستم ماشي لداخل السيستم كيو هي اللي كتكون عندي لداخل دونك هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي نتلاقاو في الفيديو الثالث وقيلا ولا الرابع وما تنساوش تخلونا شي ابوني فهمتوا شي حاجه ولا شي نوط الا زقلنا شي حاجه تشاو